والسلام عليكم. Bon voilà, je viens pour m'exprimer tout simplement. Voilà. اودي قلبي راه مريض، نقول لكم الصح، قلبي راه مريض وراني نخمم في l'Algérie، راني نخمم في l'Algérie بزاف وراني مريضه. Voilà. J'ai eu tout à l'heure Chinui 91 باغي يلعب البولا. ايوا قلت لكم باللي زعما راني مريضه، مانيش نرقد، نقول لكم الصح مانيش نرقد، ماني والو، ما هذا ما راني نقول لكم الصح، راني ما قلبي راه مطاكي، راني ولا من الداخل. l'Algérie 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 فيها زعما غير الصلاة، واحد يطلب الله وصاي، هذا ما كان اللي فيها الخير ربي يجيبها. والله العظيم من دروك راني باغية نزغرت زعما. Voilà هذه هي زعما نقول لكم الصح، زعما كاينه ما زعما شفت واحد كيدير pari مع روحه. Voilà راني دايرة pari مع روحي انا، voilà personnellement. Voilà وكاع ونتمنى لهم كاع اللاعبين وهذوك الشبان ان شاء الله ربي يحفظهم ويعطيهم القوة. Voilà يعطيهم القوة ويعطيهم الصبر وان شاء الله يتغلبوا. Voilà على هذا خاوتنا المصريين، هما تاني زعما كاينه مسلمين وعرب وخوتنا وكاع، بصح زعما كاينه vive l'Algérie vive l'Algérie vive l'Algérie vive l'Algérie vive l'Algérie vive l'Algérie. Voilà هذه هي زعما. كان زعما انا خرجت للواد، رحت للواد voilà وقعدت نهضر وحدي. ايا قلت ندخل ندير الفيديو قبل ما نصلي على 7. Voilà c'est normal كيما قلت لكم تروحوا démaquillage راكم تعرفوا. Voilà هذه هي. واحد زعما كينا يصلي ويدعي الله، ودعوا معايا الله، ادعوا معايا الله، ودعوا معايا الله، يا الله يا الله وتربح l'Algérie، يا الله وتربح l'Algérie، ها وتربحوا l'Algérie وتربح l'Algérie، ها وتربح l'Algérie. تعرفوا ويا هذاك وين نموت عليكم، نولي نبغيكم. هذه هي. وزعما راني صابره، نقول لكم الصح راني صابره، بصح الله غالب قلبي راني باغية نقول لكم الغمة راهي جايتني، باغية هاك نقطع روحي. نقول لكم الصح من الله غالب، لو كان ما درتش هذا الفيديو ما غاديش نرقد. Voilà هذه هي. يليق ندير الفيديو ويليق ان نخليها تما، اللي بغى يشوفها يشوفها، اللي ما بغاش يشوفها ما يشوفهاش. قولوا راهي مريضه، قولوا هبلت، قولوا راهي تقطع في روحها، قولوا جنيه، قولوا شيطانه، والشيطان الله يمنع له ويخزيه. Tu vois qu'est-ce que je veux dire. يا الله يا الله يا الله كون معانا، و l'Algérie ان شاء الله تربح وتكون معانا. يا الله يا الله. هذه زعما كاينه c'est plus fort que toi، زعما que ce soit كيما قلت لكم كاع l'Algérie زعما كاينه. ما انا نقول لك الصح راني مريضه، والشينوي خويا راه مريض تاني de 91، وعليها زعما راني درت الفيديو وما قديتش، كتبت له زعما كاينه في les messages privés وقلت له زعما راني مضراره، وقلت له زعما كاينه vive l'Algérie وكاع، وما قديتش. يا vive l'Algérie و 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 vive l'Algérie. Voilà هذه هي زعما vive l'Algérie. ما قديتش كي نقولها انايا، ما قديتش كي نقولها، الله غالب. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمدا رسول الله. Voilà هذه هي l'Algérie. Voilà هذه هي زعما كاينه واحد زعما ما نقول لكم الصح، ما قلبي راهم هذا surtout الى الماتش ما على باليش لا نقعد في الدار ولا نخرج ولا نقطع شعري ولا je sais pas غادي ندير. نقول لكم الصح. المهم اللي فيها الخير ربي يجيبها، وان شاء الله تربح l'Algérie، وان شاء الله يكونوا قويين خوتنا، وخوتنا يكونوا قويين. Voilà هذه هي، وان شاء الله ربي معاكم، وان شاء الله ننصروا، وان شاء الله نربحوا، و vive l'Algérie. حلوا البيبان مازال الصحيبان، وحلوا البيبان ومازال الصحيبان، وحلوا البيبان ومازال اتي واي واي وا اتي واي واي وا اتي واي واي وا. نقول لكم الصح راني مريضه، هبلت تقرمت. l'Algérie اللي تربح، نقول لكم الصح يا ربي، وندعي الله يا ومن قلبي ومن قلبي ومن قلبي. Voilà هذه هي. يا الله يا كريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.